صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي الحبيب. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال الصباح يا البنات، ديال الصباح. جيتكم هنا بالفطور، نوضت بكري يا البنات، عرفتي صافي خليت وليداتي باقي ناعسين. قاس اليوم حيد من العكز، حيد البنات. هيدا بعض المرة كنوضوا بكري كنديروا واحد الفطور هيدا معوض، واحد الفطور هيدا متول. صافي نوضت بكري، جيتكم هنا بديتكم كنطبخ المليويات، وهيدا المليويات والرغيفات، درت النص هيدا والنص هيدا. صافي هنا كنطبخ هنايا، بديت كنطبخ عاد بديت نصور معكم مع نوضت مزروبه شوية هيدا باش نسالي. وصافي درت واحد الكيكه هانتوما نوريها معكم، واحد الفطيوار زوين الصراحة خفيف، كيعجبنا الفطور ملي كيكون متنوع، الكيكه والرغيفات. دابا ديك الرغيفات هيدا كيتنكلو ملي كيكونوا هيدا هشاش وسخان، الصراحة كيبغيوهم الدراري وكناكلوهم في الصباح، كنفطروا بيهم. صافي مع القهوة ولا اتاي اللي عطا الله، اللي مكتاب، اللي قسمنا في الرزق ناكلوه. الحمد لله على الصحة والنعمة اللي عطانا ربي الحبيب، الحمد لله والشكر لله. صافي ها نتوما طبخت هنا الدراح يا البنات، الرغايف غزال محمر مقرمشين عرفتي، والعجينه الرغايف كلشي كيعرفها بلا ما نحتاج نشرح على العجينة ديال الرغايف، راه كلشي كيعرف. وعندنا دائما بارطاجين العجينة ديال الرغايف، الصراحة كيجيو واعرين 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 الصراحة والله العظيم، كيجيو هشاش وكيجيو مورقين، عجنتهم فين والطحين. وصافي طلقهم بالزيت والزبده وواحد شوية د الخماره في هيدا في السميده، وكنطلقهم كيجيو غزالين كيجيو كيحمقوا. صافي رجعت لهاد الكيكه، تا كيكة دائما كنبارطاجي معكم هاد الكيكه، ديك النهار بارطاجيت معكم عندي في القناة. صافي جيت غير نعمل لها الشوكولاط، سقيتها بالحليب ونسكافي، خرجتها من الفران سقيتها بالحليب ونسكافي، سخونة والحليب بارد ونسكافي، وخويتو عليها من الفوق، خليتها تا شربات ديك السقيه اللي سقيتها بها، عاد ذوبت الشوكولاط والحليب هنا عاود خويتو عليها من الفوق. غادي ندردر عليها شوية ديال الكاوكاو مهرمش. هاد الشوكولاط الصراحة كتجي بنينه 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 بالشوكولاط، كتحمقني بالشوكولاط، وليداتي كيبغيوها لي بالشوكولاط. ملي كنديرها هيداك بيضة ما كيبغيوها لي شي، كتعجبهم هيدا مسوقيه، كتجي البنه فيها والشوكولاط كثيرة فيها، كنعطيها الشوكولاط كتجي معلكه بحال الطرطه عرفتي، ملي كتقيسوها بحال الطرطه ومنسمه ديال بالنسكافيه هيدا مع الحليب كنسقيها بها، وكتجي بنينه، كتعطيها واحد المذاق رائعة الصراحة رائعة. ايوا صافي طبخت الرغايف ديالي ووجدت الكيكه ديالي، خليتها تشرب هنا هاد ال sirop، خليتها تشرب ديك الشوكولاط. دابا غنرجع نرد العصيصيره ديالي البنات، العصيصيره ديال القهوة ضروري من العصيصيره ديال القهوة، ولفت الردة في الصباح كتردني المجاج ملي كنشم ديك الريحة ديال القهوة، الله على ريحه عرفتي، هاد كنتوقد يا البنات ملي كنسمع ديك الريحة ديال القهوة، كطلع لي مع المناخر ديالي كطلعني مع المناخر ديالي ديك الريحة غزال، عاد كيتفتحوا لي العوينات، عاد كيطير مني النعاس. شكون بحالي؟ الله يرحم لكم الوالدين، شكون اللي مبلي بالقهوة يكتبها لي في ال commentaire، ولا انا هاد البلية ديال القهوة واش مزيانه؟ قولوها لي البنات في ال commentaire واش مزيانه ولا نتمنى تكون مزيانه الصراحة. كيقول لك الحليب والقهوة مخلطه، كيقول لك ماشي مزيان، شرب القهوة كحلة بوحدها ولا تشرب الحليب بوحده. ويا اختي انا كنشربها بالحليب والقهوة مخلطه ضروري، الا كنشربها بعض المرة في الصباح هيدا ديك الكيكه القهوة بوحدها، عاد كنمشي ملي كنمشي نفطر عاد كنجلس على جوج الكيسان ديال القهوة مخلطين بالحليب والقهوة، ضروري جوج كيسان ديال هيدا القهوة مخلطه، ما نقدرش ما نستغناش على القهوة، ما نستغناش عليها. بليه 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 الصراحة انا فيا بليه القهوة ما نقدرش نحيدها ابدا، الا حيدتها صافي والله العظيم كنقشم معاكم البنات. بصراحة بزاف كنشوف انا التبله بالقهوة بزاف، ماشي غير انا كنشوف بزاف اي دار تدخل الا غتجبر القهوة بصراحة. صافي انا رديت الحليب، خويت الحليب في البريق ديالي ورديت العصاره، هي كتقطر ديك العصاره ديال القهوة. صافي غادي ندير الرغيفات ديالي في الطبيصل، غادي نرجع نقطع الكيكه ديالي حتى هي في الطبيصل ونحطو معاها اللي عطا الله. وصافي ها نتوما كتشوفوا كلشي على عيناكم، والفطور بسيط وخفيف ديال. ديال الامهات كاملين. اي دار كتدخل ليها غتجبر الرغايف وتجبر الكيكه، ضروري الفطور ديال كلشي كيفطر بهذا الشيء الصراحة. الفطور ضروري، ما مرة الاومليط، مرة الحريشه، مرة الرغايف. ايوا صافي، كل ساعة شنو كان زعما كنبدلو وصافي، كنغيرو وصافي. الدراري ديالنا باش كيتغيروا كل ساعة شنو كيشوفوا فوق الطابله. صافي مرة البانكيك، مرة حرطيطه، مرة شحال الصراحة ما درت حرطيطه نفطر بها. كنعجز لا الصراحة، هي ساهله ولكن بهاد الصيف هذا مع هاد الحرارة مع هاد الصهد ما كنقدروش الصراحة نوعوا بزاف. الدراري ملي كيكونوا في المدرسة كنبغيو نديروا الشهيوات باش كيجيو من المدرسة يجبروا الشهيوات، يجبروا ما ياكلوا يجبروا. دابا شوية كنعكزوا يا البنات، كنترخاو في النعاس صافي عرفتي ديك النعاس الصباح الصراحة الله كيكون حلو بزاف، كتقدرش تسقط نوض مع الحرارة. في الليل كتكون الحرارة، في الصباح عاد كتبقى تدخل ديك البرودة باردة، عاد بنادم كينعس. ومع هاد الوقت هادي ما كينعس حتى واحد في الليل وحده يا اختي. حنايا هنايا بعدا الوحدة جوج الليل كتكون باقي كلشي طالع هواد، هيدا لا تقيل الحمى طالعين هوادين. الدراري كيتعطلوا مع هاد الحرارة ما كينعسوا والله حتى كيتعطلوا. حنا كنتعطلوا ما كنعسوا وكنوضوا، عرفتي حتى هي كنقدروا شي نوضوا في الصباح. صافي درت شوية د الفرماج هنا وشوية د الزبيده، صافي شوية ديال ال confiture غنديرو في ديك الطبيصل. ايوا صافي مع الكيكه ديالنا والمسمن ديالنا والقهوة ديالي، هذا هو الفطور ديالنا الصراحة. بسيط البنات وخفيف وكيفتح الشهية الصراحة كيجي بنين في الفطور. والدهن فريميجه فوق الملوي وال confiture والزبيده. صافي هذا هو الفطور ديالي، ونتمنى يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم خليو شي commentaire زوين وال like البنات اللي توصل لهاد لهنايا حتى لهنا، وال like ما تنساوش ال like، الله يسهل عليكم. ال partage ال partage ال partage مع العائلة والاصدقاء، الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. وال like نذكركم عاود ال like ال like ال like. نتمنى تديروا ال like، اللي كتشوف الفيديو دير ال like. صافي كنعمر هاد الكويسات د الحليب البنات، الوليداتي كيديروا فيها الشكر. ديروا like بارطاجيو مع صحابكم. ايوا شي ولدي قال لكم ديروا ال like وبارطاجيو وشاركوا. وشاركوا، قال لك اشتركوا في القناة باش يوصل لكم الفيديو اللي كنحط. الا اشتركتوا ديروا abonner الفيديو اللي كيوصل لكم كنحطو كيوصل لكم. صافي هاد الكيسان د الحليب كيديروا فيها الشكيلات ولاديها، هو ضروري من الشوكولات كيديروه، ما كيشربوش هما القهوة، العيال باقيين صغار، كنحط لهم غير الحليب هيدا وديروا فيه، كيديروا فيها الشوكولات وصافي. وحنا كنضريو هاد البريق ديالنا بالقهوة، ضروري القهوة كما قلت لكم. ايوا صافي هذاك هو الفطور ديالنا، فطرنا. رجعت ليكم البنات نغسل القشوع ونغسل هاد الروينه هادي. ضروري ملي كنفطروا كنوضوا نجمعوا الدنيا، كنتنغموا على الكويز القهوة ونرتحوا وصافي. هنا رجعت معكم وليت هنا هاد القشوع هنا نغسلهم كاملين حتى هما. صافي غادي نرجع نصب معكم حتى هي عاود اللوبيه، وتشوفوا الطريقة ديال اللوبيه اللي كنصبها بها انا. الا قيستوها تبقى تنصبوا اللوبيه كل نهار، ما تستغناوش على اللوبيه الصراحة، كتجي بحال ديك اللوبيه المطاعم البنات. ايوا شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر وما تزربوش الفيديو، تشوفوا اي حاجة حطيتها معكم، اي حاجة درتها معكم. ونتمنى نكون خفيفة وظريفه على القلب ديالكم. صافي غنغسل هاد القشوع البنات ونرجع معكم نصب معكم اللوبيه. ايوا صافي البنات، انا غسلت ديك القشوع كاملين. الصراحة بعض المرة كنغسلهم في الليل، هذا النهار هذا ما كنتش غسلاهم في الليل، ملي كان عيا كنكون خارجه وجيت مو هنا ما كنغسلهمش، ملي كنتعشى كنخشيهم في لابابور وكنخليهم. بعض المرة كنغسلهم، الاغلبية البنات انا كنغسل القشوع بالليل، كنمسح بوطاجين كيصبحني نقي. الصراحة انا ماشي معكازه، انا خفيفة وفيا الوسواس هاد الشغل الصراحة، الا فيا الوسواس، ولكن ملي كنحس براسي عييت صافي ما بقى لي الجهد راه كنخليهم من الصباح. ما انا اغلبية كنغسل القشوع ديالي وكنمسح بوطاجي كما كتشوفوا، كنخليه لا يشقشق، كنخليه كيشقشق. ملي كنوض في الصباح كنجبر القشوع ديالي مغسولين لابابور نقي، هذا هو اللي صافي. وكنجفف في الدار عاد كنعس، وملي كنعيا كما قلت لكم حتى الدار ما كنجفاش والقشوع كنخليهم. ولكن الصراحة ننصحكم النصيحة يا البنات، غسلوا القشوع ديالكم على الاقل بعدا غير الكوزينة تصبح نقية، التجفيف ماشي مشكل. ما انا دابا في هذا الصيف كنجفف وكنغسل القشوع، كنجفف بوطاجين ديالي عاد كنمشي نعس الصراحة. وبعض المرة يا البنات راه شحال ما نقويو في راسنا وشحال ما نديرو الجهد في راسنا، وبعض المرة كنعيا وصافي كان صافي ما كنقدروش نقيو حتى حاجة، يلاه كنحطوا ديك العشاء كنتعشاو وكنمشيو. وانتم عارفين اللي يحسوا بيا الامهات اللي عندهم الدراري اللي كيقيلوا كيهزوا الدراري ولا يبدلوا ولا يغسلوا لهم ولا يصابنوا ولا يقيو، هذوك هما اللي كيتكرفصوا بزاف الصراحة وكيعياو. الدراري صغار صعيب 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 صعيب، والله يعطينا الجهد معاهم والله يعطينا الصحة يا ربي. صافي انا كنصب هنا اللوبيه، درت اللوبيه هنايا ديالي غسلتها ونقيتها، درت اختي الثومه، درت المطيشه محكوكه، درت البصله محكوكه، ندير الربيع عندي مدقوق حتى هو في الفريغو درتو. صافي سكينجبير الخرقوم والكمون والابزار والتحميره والسودانيه، المهم العطريه كلشي. لا نسيت شي حاجة ما قلتها لكمش، راه العطريه كلها اللي كاينه، العطريه اللي كتكون في الدار راه كنديروها، الا القرفه ما كنديروهاش في اللوبيه. صافي كما قلت لكم حكيت مطيشه كثيرة الا كان عندك العلبة ديال الاخر صافي. وهنايا البنات صافي ساليت مع.